اغرب ماتش في تاريخ المنتخب الجزائري. كي تكون راقد ورا العصر ما تخيلش الماتش هذا. دزاير مع دزاير، الخضرة مع البيضة. كيف صرات؟ الكاميرون قالوا نلعبوا match amical، تيكيات كانوا تباعوا وتشاكر كان معمر. اي دقيقة الاخرى les joueurs تاع الكاميرون داروا la grève، قالوا ما نجوش نلعبوا. روراوة طلعت له في راسو تيكيات، وش نديرو؟ قال لك الخضرة مع البيضة. الشعب كامل حاير يوقف مع الخضرة ولا مع البيضة. انا الصراحة سيبورتيت l'équipe تاع بوقرة. بدا الماتش، l'équipe فيها عنتر يحيى، بودبوز السوداني، و l'équipe الخضرة فيها مبولحي، بوقرة، فيغولي. المهم الماتش بدا والشعب كان يتفرج. دقيقة 35 الخضرة تماركي ويتقلب ستاد بالفرحة. موراها بشوية البيضة تقاليزي والشعب تاني فرح. البيضة زادت ال deuxième، زادت ال troisième، زادت ال quatrième. المهم كان واحد ال joueur اسمه بوشوك، هذا دار حالة خاوتي. موراها ما زادش يلعب في l'équipe nationale. L'équipe الخضرا malgré كاين بوقرة، mais الدفاع كان خردة، تقوشي lézard اللي يجي يفوت. خلص الماتش 4-1، دزاير البيضة ربحت دزاير الخضرا.